مستعد يا فيفو؟ حسناً، لنبدأ العمل. يا أيها السادة، العرض من هنا، من هنا سترون فيه مهارات مبهرة، من هنا. لذا يا أصدقاء تجمعوا، إليكم الوحيد الفريد فيفو. هذا الشيء يعمل؟ أقبلوا أقبلوا، هيا! القليل مهتمون، لكني غير قلق. فحين سنبدأ، المال سينضفق. نحن قريبان جدا من بيتنا العزيز. نعرض هنا دائما، شاهدوا بتركيز. أيها السادة، اسمي فيفو الكينكاجو. ما هو الكينكاجو عزيزتي؟ أعتقد أنه كائن موهوب. سأغني وأرقص وسأبذل كل جهدي حتى تقولي هذا أندريس يا حضرات. نحن اثنان، كل منا فنان مبدعان في الألحان. نحن نمثل عادة عريقة بقاعة دقيقة، حرفاتنا الموسيقى الأفضل. حين ندخل المنافسة يمر الوقت سريعا، غنائي ليس بطيئا. والآن الناس تضع لنا عملات أثناء أدائنا للفقرات. أعطني قبلة بلا كسوف. سوف أعود، انتظري. نحن اثنان، كل منا فنان مبدعان في الألحان. قد تسألنا لماذا يعزف كينكاجو موسيقى في كوبا؟ أليست الغابة المطيرة هي موطنك؟ نقلت وأنا طفل في شحنة بالخطأ، وفجأة صرت هنا. نسيت مقطع الكورس. كنت جائعا وأركض هاربا من كائنات جائعة حتى وصلت لشجرة، لكن أنقذني شخص بحماس كان أندريس، ولحنه جذبني. من أين أتيت يا صغير؟ أنت تحب الموسيقى، أليس كذلك؟ انزل من هناك، سأبقى معك. بماذا أسميك؟ أنت كلك موسيقى وحياة، لدي اسم مثالي لك، فيفو! إن عجبناكم ضعوا نقودكم، أظهروا التقدير ضعوا نقودكم. إن عجبناكم ضعوا نقودكم، أنا فيفو الأمهر على الإطلاق. إن عجبناكم ضعوا نقودكم، أظهروا التقدير ضعوا نقودكم. إن عجبناكم ضعوا نقودكم، أعشق هذا البلد بفضلكم. نحن اثنان، كل منا فنان.